السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردتني عدة أسئلة عن كيفية ربط الروبوت بالأبليكيشن، والعملية غير معقدة وغير صعبة. بتبدأ العملية عن طريق إعادة تهيئة إعدادات الواي فاي للروبوت. إعادة التهيئة بتصير عن طريق الضغط على هذين الزرين مع بعض، زر ستارت وزر الهوم. بضغط عليهم مع بعض بشكل دائم لمدة 3 ثواني. طبعا أنا ما رح أقدر أعمله، إذا رح أضغط عليهم لمدة 3 ثواني حتى يبدأ الضوء بالوميض. إذا رح يبدأ الضوء بالوميض وتوصلني رسالة صوتية من الروبوت إنه تم إعادة تهيئة إعدادات واي فاي. بعد بقية الأمور والإعدادات رح تكون عن طريق التطبيق. باختصار عن طريق تطبيق شاومي هوم. لازم أنا أدخل على شاومي هوم، أحدد نوع الروبوت، أفصل شبكة الواي فاي المنزلية اللي عندي عن موبايلي وأتصل على الشبكة اللي ببثها الروبوت. بعد الاتصال على شبكة الواي فاي اللي ببثها الروبوت راح يتم إنهاء الإعدادات بشكل تلقائي مثل ما راح نشوف بعد شوي. إذا لربط الروبوت بالابليكيشن أول شيء لازم أنزل الابليكيشن هو شاومي هوم. هذا هو الابليكيشن شاومي هوم. طبعا نزلته أنا من الأب ستور. بالضغط عليه راح تظهر عندي اتفاقية ترخيص agree. هلا أنا راح أسجل حساب جديد لأنه أنا ما عندي حساب. create account، بختار إنشاء حساب. إذا كنت مختار اللغة العربية بتختار إنشاء حساب. حطينا الإيميل، ممكن كمان نعمل حساب بواسطة رقم التليفون. إذا create شاومي account ولا create using phone number، الإنشاء باستخدام رقم الهاتف. راح أختار إنشاء حساب باستخدام الإيميل. إذا create account أوكي. هلا بقول لي سجل باسورد، راح أختار باسورد. الأكتيفيشن لينك راح على الإيميل. هلا راح أروح على الإيميل. إذا الإيميل وصلني من شاومي راح أقول له activate account. تمام. هلا الأكاونت تفعل. راح أرجع على التطبيق وأسجل دخول. إذا أول مرة بسجل دخول بقول لي Xiaomi Home would like to access your home data. راح أقول له أوكي. طبعا أنا حاليا ما في عندي ولا جهاز. لازم أختار إضافة جهاز. نختار إضافة جهاز. راح نختار Xiaomi Robot Vacuum Mop، هو الجهاز اللي عندي. الآن عم بقول لك إنه روح على الروبوت فاكيوم موب واضغط هوم وستارت اب مع بعض. تمام. الآن راح أروح على الجهاز وأضغط الزرين مع بعض. Wi-Fi connection has been reset. Awaiting network connection. قال لي Wi-Fi connection has been reset. awaiting network connection. طيب أنا عملت العملية اللي طلبها مني. هلا راح أقول له operation confirmed، تم تأكيد العملية، وأقول له next. طلب مني إنه أرجع أدخل الباسورد تبعت الواي فاي. next دخلت الباسورد تبع الواي فاي. هلا عم بقول لي إنه أنت طلع لي من الواي فاي اللي عندك. هلا أنت بدك تدخل لي على الواي فاي الخاصة بالروبوت. ماشي. حتى نعمل الاتصال بده أدخل على الواي فاي الخاصة بالروبوت. قلت له اوكي go to Wi-Fi setting، اذهب الى اعدادات واي فاي اذا كان جهازك بالعربي. هلا رحت على اعدادات واي فاي. راح لقيت انه صار عندي بالواي فاي شبكة عم يبثها الروبوت هي فاومي فاكيوم V8. راح اقول له اتصل على هالشبكة. اذا طلعت من شبكتي دخلت على شبكته للروبوت.
هلا بس تأكد الاتصال على شبكة الروبوت. تمام، تأكد الاتصال على شبكة الروبوت. هلا راح ارجع اشوف انه بلش يعمل اعدادات بشكل تلقائي. اذا القصة كلها باختصار انه انا بدي بعد ما احدد نوع الروبوت واضغط الزرين مع بعض، الهوم والستارت اللي على الروبوت، بدي اقطع الاتصال بشبكة الواي فاي الخاصة فيني بالبيت واتصل بالشبكة الخاصة بالروبوت. بس اتصلت بالشبكة الخاصة بالروبوت بشوف انه العملية صارت تلقائية، صارت تتم بشكل تلقائي. تمام. طبعا عم بيطلب مني خلال هالعملية انه ابقى بمكان قريب على الروبوت حتى يتمم العملية. الآن قال لي انه تم الاتصال. عم يطلب مني اختار اختار انه وين راح يكون الروبوت. راح اقول له مثلا انا راح احط الروبوت بالليفينج روم، واسم الروبوت عندي مثلا راح اسميه روب 1 مثلا. اوكي، قول له نيكست. الان صار الروبوت جاهز للاستخدام، صار متصل بالتطبيق، بتقدر تتحكم فيه عن طريق التطبيق، مثل الفيديو اللي شرحت فيه سابقا عن كيفية التحكم بالروبوت عن طريق التطبيق. Let's get started. اوكي، اذا هذا الروبوت اللي عندي عم بحمل لي. طبعا عندي صار الخريطة فاضية حاليا. طبعا صار عندي الروبوت جاهز للاستخدام، انه اقول له ستارت واحدد المود واحدد كل شيء انا بدي اياه. هذا كان كل شيء لليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.